السلام عليكم، كيف حالكم؟ الحمد لله. ما اسمك؟ زين. زين؟ كم سنك؟ 10. نادين. ها؟ ما اسمك؟ نادين. نادير. ما رأيك الماليزية؟ كويس؟ ما شاء الله يضحك، ما شاء الله يضحك، ما شاء الله يضحك. Because of plus. Iya. Cukup candy je lah. Ya. Ini. كم عمرك؟ يا 9 سنوات. ها؟ 9 سنوات. ما شاء الله سبحان الله. حدث عربية فصحى؟ ما شاء الله.